السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهاردة ان شاء الله نعمل مع بعض فطاير الطاسة بطريقة سهلة جدا ومكونات في قلب البيت وبسرعة جدا، هتكونوا عملتوها وخلصتوها وما بتاخدش وقت خالص، وطعمها بيكون بجد لذيذ وبأي حاجة، يعني بكل المكونات اللي عندك في البيت، يعني بواقي التلاجة تقدري تعمليها. والمكونات بتاعة العجينة سهلة جدا، كل المكونات موجودة عندك في البيت. انا كل اللي انا هحتاجه دول كانوا معايا 750 جرام من الدقيق، يعني كيلو الا ربع من الدقيق، ومعايا معلقه ونص من السكر، ومعايا 4 معالق من لبن البودره، ومعايا معلقه كبيره من الخميره الفوريه، ومعايا ذره من الملح. هقلب كل المكونات كده في بعض وحسبي، يعني حاولي وانتي بتعملي بتحطي المكونات ما تخلطيش السكر الخميره جنب الملح، يعني خليها تكون بعيده شويه بحيث ان الملح ما يقللش تفاعل الخميره شويه. هنزل بقى هنا معايا كوبايه من الميه الدافيه، بنزل بيها الاول كده، وفي نفس الوقت هجيب كمان معايا نص كوبايه ميه، هنزل بقى بيها تدريج، يعني لحد ما احس ان كل الدقيق اللي في قلب الطبق، او الطبق اللي انت بتشتغلي بيه، او العجان او البوله اللي انت شغاله فيها دي، تكون كل الدقيق اللي موجود فيها وفي الجناب ده كله اتلم. بس حاولي ان انت يعني ما تنزليش الميه كلها مره واحده عشان العجينه ما تسيلش معاكي. انا كل اللي انا احتاجته بالظبط كوبايه ونص من الميه، ما احتاجتش اكتر من كده. دول اللي انا حطيتهم، والعجينه لمت معايا، الدقيق كله لم معايا. بس انا هقول لكم دلوقتي ايه اللي انا احتاجته ميه تاني. انا مش هاخد ميه تاني، بس هقول لكم انا احتاجت ايه بس. كده العجينه خلاص مش محتاجه مني اي ميه، بس محتاجه مني عجن، ومحتاجه مني تليين شويه في العجينه. بفضل بقى اعجن فيها شويه كده لحد ما احس ان هي لمت معايا بالظبط زي ما انتوا شايفين كده، وبحاول كل ما بعجن فيها الم كل الجوانب والدقيق اللي في قلب العجينه اللي في قلب الطبق معايا ده، بحيث ان انا الم كل الدقيق اللي في جوانب وتخلي الطبق معايا نضيف كده. بنزل بقى بيها على الرخامه او على الترابيزه اللي انت شغاله عليها او على اي حاجه، وببدا بقى كده اعجن فيها وافرد فيها كده من على الجناب. انا هنا بقى بحاول، يعني لو انا بوريكم ان انا بس كل اللي انا عملته ان انا ببل ايدي من الميه، بنديها ميه كده بالظبط زي ما انتوا شايفين، وببدا بس الين بس العجينه ان انا اخليها تكون لينه معايا. انا مش عايزاها عجينه قاسيه، انا عايزاها تكون عجينه لينه معايا كده بتلزق، يعني حاجه خفيفه في الايد. هنا بقى انا بسيب العجينه بفردها كده زي ما انتوا شايفينها بعد ما بعجن فيها شويه، وبسيبها يعني بريح دقيقه كده، وارجع ابدا اعجن فيها تاني. برضو بليت ايدي ميه او نديت ايدي ميه، انا حاطه طبق جنبي، كل الحكايه ان انا بس ببل ايدي منه وبرجع اعجن فيه. هنا خلاص انا لميت الحركه دي، ممكن تعمليها مره واتنين لحد ما تحسي ان العجينه لانت معايا. بقى ربع كوبايه من الزيت، بنزل بقى بيهم كده على العجينه، وببدا اعجن. اول ما تحطي الزيت هتحسي ان العجينه يعني سيبت من بعضها وفكت من بعضها كده، بس ما تقلقيش، كل ده هيلم والزيت هيدخل في العجينه، وهتحسي بقى بطراوه العجينه خالص. يعني الاول كنت قبل ما تحطي الزيت بتحسيها حاجه، وبعد ما بتحطي الزيت بقى بتحسيها عجينه تانية خالص. برضو بقى خلاص لميت الزيت فيها في قلب العجينه، وببدا بقى بص العجينه ما بتتقطعش معايا ولا اي حاجه، كده خلاص بقت مظبوطه معايا وعجنها بقى تمام كده بتلزق في الايد. بس انا لما هغسل ايدي دلوقتي، انا لما هغسل ايدي واجيلها بصوا العجينه مش بتلزق، يعني هي بتلزق في الايد تلزيق بسيط لكن مش بتمسك في الايد. هنزل بقى بيها كده في قلب الطبق، وبجيب بدهن ايدي شويه من الزيت، وببدا اغطي يعني ادهن وش العجينه، واغطيها بقى بستريتش راب او فوطه او اي حاجه المتاحه عندك يعني. بس الاسترتش راب ده اكتر حاجه بتخلي العجينه تخمر معانا. طبعا احنا في فصل الشتاء الجو بقى ساقعه، فالتخمير هياخد معانا شويه. عبال ما العجينه بقى بتخمر معانا نحضر الحشو. عندك بقى انتي حاجه بتجهزيها تمام، يعني لو عندك لحمه انتي هتعصجيها وتعملي عصاج اللحمه العادي خلصيها والعجينه بتخمر. انا كانت عندي لحمه في الفريزر معصجاها، كل الحكايه ان انا طلعتها اديتها في تفكيكه كده على البوتاجاز، وخرجت معاها شويه من الفلفل الالوان، وخلاص بقت جاهزه معايا. ومعايا بقى هنا جبنه موتزاريلا، ولو في شيدر رومي عندك حطي، وشويه من بواقي الزيت من بواقي الزيتون، اي حاجه متاحه عندك فراخ، عندك اي حاجه
العجينه ما شاء الله معايا خمرت وبقت زي الفل. بصوا بجد عجينه تحفه واسفنجيه طريه جدا زي القطن. اخرج بس منها الهوا كده وابدا بقى افضيها من البوله كده معايا واحطها عندي المفرش السيليكون ده. احسن حاجه تفردي عليها، ولو مش موجود عادي على الرخامه عادي. ببدا بقى اقطعها كده كور يعني قد الليمونه مره ونص، بحيث انها ما تكونش كبيره معاكي. كل الكميه اقطعها، وانا بقطعها كده احاول ان انا اكورها كويس وانعمها من الحته اللي تحت اللي احنا هنفرد ليها تبقى الوش الساندوتش نفسه. ببدأ بقى كل الكرة كده اكورها واخرج منها الهواء واظبطها واكورها واقوم ركناها. بعملش اي حاجة غير ان انا بخلص كل الكور دي، واحاول على قد ما اقدر اخليهم كلهم مقاس واحد. هنا بقى انا خلصت كل الكمية معايا. حابه اقولك حاجه عن التخمير. عشان تخمري العجينه في الساعه اللي احنا فيها دي دلوقتي، الجو مش ساقع قوي بس احنا داخلين في الشتاء يعني. عشان تخمريها كويس عندك حلين: يا اما تولعي فرن البوتاجاز شويه وبعدين تحطها فيها العجينه فيها في مكان دافي هتخمر، يا اما تجيبي طبق اكبر من الطبق اللي انت تكوني حاطه في قلبيه العجينه وتحطي في قلبها شويه ميه سخنه وتسيبيها شويه نص ساعة او تلت ساعة، يعني تلت ساعة نص ساعة بالكتير بتكون العجينة معاكي خمرانة وزي الفل لو انت عايزة تسرعي عملية التخمير. هنا بقى انا بدأت اجيب العجينة. اول كورة انا اشتغلت فيها، انا بريحهاش بقى خلاص، انا كده هبدأ بعد ما قطعت العجينة ببدأ من اول كورة انا اشتغلت فيها. بجيبها بفردها كده بالنشابة الفرد الصغيرة دي، بفردها يعني اللي هي ما تكونش رقيقة قوي، عشان لما اجي احط في قلبها الحشو وابدا ابططها ما تكونش رقيقه. بفردها يعني قد ايه، يعني قد الرغيف الابيض الصغير ده، عارفين اللي بتبقى مفروده كده صغيره يعني على قدها، بس برضو ما تكونش رقيقه قوي. وببدا بقى احط الحشوه كلها. ادينا احنا هنشوف برضو هنا بفردها اهو. العجينه معايا لينه جدا فبتلزق منك، وما تحاوليش تحطي دقيق ولا اي حاجه، هي هتلم معاكي، بس حاولي انت بالراحه معاها في الفرد. هنا بقى بحط اللحمه وبنزل بقى بشويه الجبنه الموتزاريلا وشويه الزيتون. عايزه تحطي كاتشب جواها حطي، عايزه تحطي طماطم حطي، الحشوه اللي تعجبك. ببدا بقى اقفل بيها كده زي السره، المهم على بعض كده زي السره بالظبط، واقفلها كويس قوي بحيث ان ما يكونش فيها اي تفتحات وما تفتحش منك وانتي بتعمليها في الطاسه. وبديها بقى تبطيطه صغيره كده وبركنها علشان ترتاح معاكي. اي معجنات قبل ما تسويها سيبيها ترتاح شويه، يعني انت افردي كل الكميه اللي معاكي وبعد كده ابداي سوي كل الكميه مره واحده، هتكون العجينه ارتاحت معاكي فتطلع لك عجينه مرتاحه وعجينه كويسه. هنا برضو انا فردت اهو، شفتوا السمك بتاعها مش رقيق قوي. بحط شويه الجبنه برضو واحط الزيتون وابدا المها بقى زي السره بالظبط، اجيب كل الاطراف في بعضها كده واكورها بقى الم كل الاطراف دي بالظبط كده. وطبعا الجنب اللي احنا قافلين عليه هو دايما بيكون الجنب اللي تحت، بس لازم تتاكدوا ان انتوا قافلين كويس عشان العجينه ما تفتحش منك في قلب واحنا بنسويها. هنا بقى انا هعمل شكل تاني خالص في العجينه برضو. انا بقى هبدا برضو احط اللحمه وعليها طبعا الجبنه والزيتون لو معايا، وهبدا بقى اقفلها بالطول، يعني بدل ما كنت بقفلها بكورها زي السره هخليها تبقى عامله كده زي الساندوتش الفينو المفرود، او زي الباتيه اللي احنا بنجيبه من عند الافران. بصوا بالظبط هسيبها بالطول كده وبرضو اعينها واسيبها برضو ترتاح. ببدأ برضو افردها كده. العجينة بجد لينة وتعرفي تتحكمي فيها بسهولة، وعلشان هي طرية معاكي فبتلزق حلو من تحت، يعني بتلزقيها، وطبعا احنا مش حاطين دقيق فعملية التقفيل بتكون سهلة. انما طبعا احنا لو حطينا عليها دقيق من الارضية وكده
فبيكون قفلها صعب شويه، انما هنا عشان احنا مش رشين دقيق فقفلها سهل جدا. هنا بقى كل واحده برضو انا بخلصها بقوم ركناها. هنا خلصت انا كل الكميه. بجيب بقى طاسه وبحطها على البوتاجاز، بسخن الطاسه قوي، لازم تكون الطاسه سخنه، وابدا بقى احط وبعدين اهدي النار. يعني الطاسه تكون عندي سخنه قوي وبعدين بقى ابدا اهدي النار. بحط انا كده، حطيت هنا 3 وغطيتها، بس لازم تغطيها بقى، يعني غطوها عشان التسويه، هو بس في الاول وبعد كده انا مش هغطيها. كل ما هتاخد لون بقى هبدا ان انا اقلبها على الوش التاني. كل ما تاخد لون هبدا اقلبها. دي انا كنت لسه حطاها، هغطيها برضو شويه واقوم برضو شايلاها تاني، وابدا بقى ايه التانية خلاص اخدت لون. هبدا بقى ان انا كده كل الجوانب يعني هقلبها بقى على كل الجوانب. انتي بقى لو انتي مثلا مستعجله زي ما انا ما كنت مستعجله شويه كده، فحطيت طاسه تانية على البوتاجاز وبدات برضو ان انا اسوي فيها علشان انجز بس معايا وقت. لكن بعد كده انا هطفي اصلا الطاسه التانية واخلي بس اتجاهي في طاسه واحده يعني. ببدأ بقى كل جنب، هي ما بتاخدش بالظبط يعني على كل جنب كده بتاع دقيقة، دقيقة ونص، اللي هي ما بتاخدش كتير. وعبال وانتي ما بتقلبيها يعني ايدك بتستحمل السخونية وانتي بتقلبيها، بس طبعا لو هي سخنة قوي مش هتعرفي تستحمليها، بس عادي انا كنت بتعامل معاها كانت قادرة استحملها يعني. كل بقى ما كنت خلاص في مكان بيفضى معايا كده كنت بوسع لنفسي وببدأ ان انا بقلب بس الجوانب دي. كنت بجيب واحدة تانية وبحطها كده علشان خاطر ان انا انجز وقت. بقى انا بوريكم هنا بصوا الطاسة التانية برضو شغالة في الاتنين، وبقلب هنا وبقلب هنا. كل بقى ما كانت برضو واحدة تاخد لون خلاص انا بشيلها وبحط غيرها لحد ما بخلص كل الكمية. وبتعامل بقى معاها عندي يعني حتى لو انتي ما تقلبتيش الجوانب دي، هي كده كده اصلا خلاص يعني اللي هي مستوية. حتى هنا انا بدأت اللي هو بشيل الغطا، انا ما كنتش بحط غطا وهي بتستوي، ان كده كده اصلا الحشوة اللي جوه مستوية، ان دوب بس بسوي العجينة وخلاص. ويدوب هي بتاخد معايا لون من كل جانب وبقلبها على الجنب التاني وخلاص بكتفي بكده. هنا انا شغالة بقى في الطاستين الاتنين، وكل واحدة بتخلص معايا بشيلها واحط غيرها وتاخد جنب، وبرضو في كل الكمية لحد ما اخلص كل الكمية اللي معايا. هنا بقى انا معايا عجينتين كده كنت انا فردتهم بس يبقوا يعني اللي هو مدوره، وخلاص هعملهم بيتزا صغيره كده على الطاسه، سهله جدا وحلوه قوي. انا كل الحكايه انا بقى طفيت البوتاجاز، يعني انا ما خليتش برده البوتاجاز بقى عشان ما ياخدش لون معايا من تحت وهي لسه اصلا ما استوتش. والطاسه بردتها شويه سبتها تهدى شويه، وبعد كده عندك بقى كاتشب حطي، ما عندكيش خلاص يعني انا ما عنديش بقى، انا نسيت اصلا احط كاتشب او صلصه بيتزا. وجبت شويه بقى من بتاع ده من الجبنه، وبدات احطها كده على العجينه كلها داير ما يدور. بس حاولي بقدر الامكان ان انت تخلي بالك علشان الجبنه دي هتتلسع معاكي وانت بتعملي. عندي بقى شويه خضار هنا، فلفل الوان وطماطم انا شايله منها البذر والميه بتاعتها مخليها بس يا دوبك الجلد واللحم بتاع الطماطم، فلفل اصفر، فلفل احمر، اي خضار عندك. انا ما حطيتش فيها لا لحمه ولا اي حاجه، انا سبتها بالخضار بس كده. وزيتون، عندك زيتون برضو معاكي زيتون حطي. وعلشان خاطر الخضره علشان خاطر الخضار اللي هو الفلفل والطماطم يمسك شويه مع العجينه، حطيت فوق الوش برضو شويه من الجبنه الموتزاريلا بحيث ان هي تمسكها لي مع العجينه. هنا بقى انا غطيتها بقى شويه كده علشان الجبنه تسيح. ولما حسيت ان هي ساحت، انا كل الحكايه اللي انا عملتها ان انا خدت العجينه وقمت قلبها على وشها على الجبنه. الجبنه بقى مش هتحتاجي ان انت تحطيها في فرن ولا في اي حاجه، هي خلاص هتتحمر كده. بصوا اللون بتاعها، هي اللقطه بس وانا بشيلها كده كانت اتحذفت. بصوا اللون بتاعها
واخده لون اكنها في الفرن بالظبط، يا دوبك هي بس اخدت لون والجبنه ساحت كمان لما انا قلبتها، وبعد كده بتطلعها بسهوله ما بتاخدش اي حاجه. بصوا بقى عملت من الكيلو الا ربع كل الكميه دي. طبعا كميه ما شاء الله كبيره، وطعمها بجد وهم والله العظيم بجد طعمها حلو قوي وسهله. ولو انت بقى ما عندكيش الوقت ان انت تعملي كل ده وتحطي في قلب الطاسه وتسوي، اعملي كل الخطوات دي وبعدين رصيهم في صينيه وحطيهم في الفرن على درجه حراره 220 درجه حراره عاليه، ويكون الفرن متسخن معاكي من قبلها، وحطوهم معاكي وهتطلع معجنات زي الفل. بس حاجه جديده احنا عملناها، يعني لو انت مش عندك فرن او الفرن مش شغال او اي حاجه، دي انا كنت عاملاها بالجبنه بس. ودي بقى برضو باللحمه، دي اللي احنا عملناها. بصوا الجبنه واللحمه بجد تحفه. حشوه اللحمه اصلا كانت طعمها حلو برضو مع العجينه، طعمها جميل. ودي اللي كانت بالجبنه. بصوا العجينه من جوه اصلا هشه وطريه جدا وحلوه قوي. دي بقى البيتزايه الصغيره. بصوا علشان احنا طبعا برضو مرققينها شويه، ولو عايزه تسيبيها اتخن من كده يعني اللي هو تفرديها حته صغيره برضو كان هتبقى جميله جدا معاكي، بس انا كنت مرققاها شويه. بصوا شكلها والجبنه بجد شكلها حلو قوي وطعمها حلو. اتمنى تجربوها، ويا رب الوصفه تكون عجبتكم وتعجبكم. وبجد تغيير طعام، يعني انت كل الحكايه ان انت هتغيري طعام وتعمليها فطاير سهله وفطاير طاسه بجد حلوه قوي. وزي ما قلتلك لو مش حابه تعملي في الطاسه عادي، كل ده رصيه في قلب صينيه وزقيه في الفرن هيطلع معاكي زي الفل. اتمنى انها تعجبكم يا رب كده، وتشتركوا في القناه وتجربوها وتفعلوا زر الجرس. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.